أنا بنت عندي 20 سنة. كنت دايما من النوع اللي يفتح قلبه بسهولة، بثق في الناس بسرعة وبشاركهم أسراري أفكاري وحتى تعبي. كنت شايفة إن الدنيا بخير وإن اللي بيدي حب لازم يرجع له حب. بس اتصدمت، أكتر واحدة كنت شايفاها أختي راحت قالت كلامي للناس ولفت الحكاية على مزاجها وطلعتني أنا اللي غلطانة. ما كنتش مصدقة، ده أنا كنت بحكي لها حاجات محدش يعرفها، وبكيت قدامها ووقفت جنبها في كل حاجة، وفي الآخر رمتني بكلامي وسابتني لوحدي. وبعدها الناس وبعدها الناس بدأت تتكرر بنفس الشكل، ناس توعدني وتكسفني، ناس كانت بتضحك في وشي وبتطعني من ورا ظهري. بقيت أشك في كل الناس حتى القريبين، لو حد حاول يقرب ببعد، لو حد سألني مالك بسكت. مش عارفة أثق تاني في أي حد مش عارفة أثق تاني في أي حد، ولا عارفة أرجع البنت اللي كنت بحبها قبل الخذلان ده. سؤالي ليك يا عبد الرحمن، أنا تعبت من الشك في كل الناس. أثق في مين وإزاي أحمي نفسي من الغلط من غير ما أقفل قلبي؟ وهل ممكن أرجع أبقى مطمئنة زي زمان؟ دي المشكلة اللي انت تعرضتي لها، دي مشكلة حصلت لك من كتر الناس اللي انت وثقتي فيهم واتخذلتي فيهم وخذلوكي. دي اللي انت اتعرضتي له، اللي انت اتعرضتي له. لذلك انت حسيتي ان مفيش حد يتوثق فيه، وخلاص من كتر الخذلان اتوجعتي وحسيتي الدنيا مفيهاش ثقة. انا عايز اقولك ان انتي حاولي ما تثقيش في الناس زيادة عن اللزوم، وحاولي انك ما تحبيش الناس زيادة عن اللزوم. هو انتي واضح ان قلبك قلب من القلوب البيضة والقلوب الجميلة اللي هي بتحب الناس وبتحب كل الناس، وقلب ابيض اللي هو ما بيفترضش سوء النية في حد. فانتي من كتر ما حبيتي ناس واتخذلتي فيهم اتكسرتي واتوجعتي. فانا اقولك انتي حاولي ما تزوديش عشمك في الناس، ما تثقيش في الناس زيادة عن اللزوم، ما تقربيش من الناس قوي. برضي خلي في مسافة امان بينك وبين الناس. خلي بالك ان انت ممكن تتخاذلي، خلي بالك ان الناس دول ممكن ما يكونوش مصدر ثقة، ما يكونوش مصدر امان. خدي البالك من الموضوع ده، وكل البنات ياخدوا بالهم من الموضوع ده. انت ممكن تثقي في حد ويخذلك، ممكن تحبي زميلتك وتخذلك، ما تكونش قد الثقة. فانا هقولك خلي في مسافة امان في علاقاتك ما بينك وبين الناس، ما بينك وبين اي حد، عشان ما تتخذليش وما تتوجعيش. على قد الثقة على قد الخذلان بيبقى وجعه كبير. فهماني؟ اما بالنسبة لأسئلتك اللي هي تعبتي من الشك في كل الناس، اثق في مين وازاي احمي نفسي من الغلط من غير ما اقفل قلبي؟ تحمي نفسك عن طريق ان انتي ما تثقيش في الناس زيادة عن اللزوم. خدي بالك من الناس اللي حواليكي انهم ممكن ما يكونوش محل ثقة. خدي بالك ان ممكن تتوجعي وتتخاذلي وتتكسري لان انتي بتثقي في الناس كتير. فحاولي انك ما تثقيش قوي، خلي في مسافة امان. انتي ممكن تكوني بتحبي زمايلك اللي حواليكي قوي، بس هما مش بيحبوكي بنفس القدر. فانتي احمي نفسك ان انتي خلي في مسافة امان بينك وبين زمايلك. ما تثقيش قوي في اي حد، خلي في مسافة امان. انا هقولك ان انتي حاولي ما تخليش الناس تديها ثقة عمياء، لان للأسف هتتخاذلي وهتتوجعي كتير وهتتكسري. ما تثقيش في الناس قوي. تاني سؤال،
وهل في يوم ممكن أرجع أبقى مطمئنة زي زمان؟ للأسف الشديد إنك ترجعي زي زمان تبقي مطمئنة، اللي اتعود على الخوف والقلق بيفتكر الأمان ده أو الاطمئنان ده خدعة أو كذبة، بمعنى إن انتي اتخذلتي في بنات كتيرة وزمايل كتيرة وناس حبيتيها قوي، فصعب إنك ترجعي زي الأول تبقي مطمئنة كمان، بالذات في فترة قريبة. فأنتي لازم تحلي الأول موضوع الثقة، ولما تختاري صحاب اختاري صحاب صح، اختاري الصحبة اللي هي لو قلتي لها كلام مش هتقوله لحد في ظهرك يعني. واختاري زمايل صح، اختاري بنات صحابك يكونوا صحاب صح، اختاري صح. لأن معنى إن انتي حتى الآن صحابك كل شوية بيخذلوكي وبتتصدمي فيهم، إن انتي حتى الآن ما اختارتيش صح. اختاري صحاب صح، اختاري صحاب صح وأصدقاء يعني بنات يكونوا في ظهرك، ولو حد قال حاجة وحشة عليكي في ظهرك يدافعوا عنك. هم دول الأصدقاء اللي هم يبقوا أصدقاء جدعان يعني. وإن شاء الله في يوم من الأيام مع الأيام هتنسي وهتبقي مطمئنة إن شاء الله بإذن الله تعالى. وإنتي خدي بالك في اختياراتك، انتقي الأصحاب، انتقي صحابك البنات كويس، وإلى اللقاء.